ديالي كما قلت لكم كنرسلوا لجميع انحاء العالم، ومن طبيعة الحال لا خديتي la gamme كاملة عندك الارسال gratuitement، حنا اللي كنخلصوا الارسال. المهم هذا ما كان بالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي ما تنعرفوش نوردينيو من ال site. كما قلت لكم غير تبعوا البيانات اللي غتعطيكم اللغة اللي غتختاروا، تبعوا البيانات بشوية بشوية غتوصلوا la page الاخيرة فيها الطرق ديال الدفع وفيها حتى Western Union. الا ما عندكمش la carte crédit ولا لا ما عندكمش كيفاش ديروا تخلصوا، ديروا لينا virement في دوك les comptes اللي حاطين لكم باسم اكرام بلانوفا. في هذوك les comptes ديري ال virement ديالك غيوصلك ال produit ديالك حتى للدار. المهم هذا ما كان. دابا نتسنى منار تجي باش نخرجوا. تعطلات عليا، تعطلات اختي تتماكي، قالت لك تنماكي اليوم تندير smoky eye، ملي غتجي غنشدها وغنوري لكم smoky eye ديال منار. تعطلات، انا درت 5 دقائق صايبت وجهي. الغزالات ديالي جينا لواحد ال restaurant اللي واعر، تيدير اللحم واعر، عنده la fiorentina، الانواع والاشكال ديال اللحم، تيطيب اللحم، تيدير اللحم واعر. ولكن المشكل مع منار هو انها ما تتبغيش اللحم خضر، تتبغي اللحم طايب، تقول لك خاصو يشوي ليا مزيان ما يبقاش فيه الدم. قلت لها راه لا بقى فيه الدم راه هذاك هو le goût ديال اللحم. ولكن قالت لك لا خاصو يشوي ليا اللحم. اختي هذه راه انا اختي راه مجنونة، انا في الهوايش اختي، خاصني اللحم يكون باقي فيه الدم. لكن هذه اختي ياك منار اللحم لا ما كانش خضر، باقي ماشي خضر مشوي ولكن باقي فيه الدم. يا سلام يا سلام. المهم خاصو يكون al sangue ولا medium. كاين اختي ما كاينش معاه ناكل اللحم. منار قالت لك اختي خاص اللحم يكون طايب مشوي مزيان مزيان مزيان. قلت لها تشوي مزيان تتحيد اللحم لا ما كانش خضر، باقي ماشي خضر مشوي ولكن باقي فيه الدم. يا سلام يا سلام. المهم خاصو يكون al sangue ولا medium. كاين اختي ما كاينش معاه ناكل اللحم. منار قالت لك اختي خاص اللحم يكون طايب مشوي مزيان مزيان مزيان. قلت لها تشوي مزيان تحيد منه ديك الرطوبيه اللي تتكون فيه. قالت لي ما سوقيش خاصني اللحم مشوي. ايوا كتبوا لي اختي فهموها.